السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في دوزيام كانتي اللي غادي يفير. كانتي غيكون شويه صعيب شويه، وغيكون غيخلص هاد الكانتي هذا كورس او غادي يمشي مع 7:30 ديال العشيه. ديبار اوتوستار غادي لايدي جوكي. رينيو 5 6 كورس. رينيو 5 6 كورس 16 بارتو. غدا 2050 متر اوتوستار. غدا كورد اغوش، يعني غدا ابرونتيز ليدي جوكي. لي زابروندي غادي ليدي جوكي. غادي يكون صعيب بكل صراحة، غادي يكون صعيب. كما كتشوفوا الخيول كاملة قليل اللي ريقيلي. حنا غنتعاملو معاهم الخوت، نتعاملو معاهم. لا باز ديال جينيكورس فافوري 6-3 8 7 12 4 9. اوتسايدر 5 13 14 15 11 16 1 2 1 2. اتونسيون من هاد 1 2. كما كتشوفوا الخوت الان 6 8 5 12 7. الخيول ديال جيرومي ديبريل المرة الثانية كيدي فيه لك كاتربي، دوزيام فوا كيدي فيه لك كاتربي. تنظن هاد العود خصو يكون في لاباز. هاد العود هذا المرة الثانية كيدخل تقريبا ديسكاليفي وحدة اللي عنده ديفيري كاتربي في كورسة وحدة في الليو. تنظن شهر 4 2021 مشى في لوتوستار ديفيرا أول مرة دار 5 أيام. مشات 2600. كنجرى مع هاد العود هذا جينغر دو شونسلي، ما شكون هو انا نشوفوه، هو معلن مراجوج دار 5 أيام. مشى لي جيرومي ديبريل، يعني مشاو لي زونطرينور المعلمة البروفيسيونيل مشاو في مارسيل. دابا راكب عليا الطوما فيو. نتمنى يكون في اون فورم هاد الشوكير غدا. مشى على المراجوج دار 5 أيام، يعني غدا عاوتاني رجع له الديفيراج. تنظن غيكون من لي 5 بروميي هذا رجع له الديفيراج. كان مشى معاه كما قلنا جينغر دو شون ليسي. 10 تنظن إيكوري ديال 14. كان مشى على المرا 15 دار 6 أيام. وكانت المسافة طويلة، عاد جا 6 أيام. دابا هادي المسافة صغيرة يقدر يمشي فيها 10، لهذا غنهزو الآن. 2 جيبالدي دو هاول 3 غريف دو تشيفون راكب عليه مادموزيل هيري. حتى هو غنهزو هاد هذا. حتى غادي نهزو كما تشوفو فيه محطوط هاد آخر عود في السوق. حتى هو جاي يدير 6 أيام بالمونتي، 7 أيام في أطين وبلاصي، 7 أيام 5 أيام في المونتين وبلاصي في أطلي. ممكن يبلاصي هاد العود هذا، كاتيجوري غدا ضعيفة شوية، ومشى في المونتي ما مديفيريش. حتى هو ما كيديسكاليفاش هاد العود هذا، ممكن هاد العود يبان. ندخلو الخوت في البرونوستيك لأنها غادي تكون خايبة غدا الكورسة. غادي نمشيو عند الرقم 3. هذا هو اللي مرشح بقوة باش غدا هاد 3 الخوت ما عجبنيش. هاد 3 عنده 2 كورسات في
21 على ود هاد الكورسات في 2021. مي فرانك لوبلون غني عن التعريف، أحسن انطرينور. جاي من الفانسن، جرى كورسة وحدة في شهر 6 في التيران ديال الغازو، جرى في التيران ديال الغازو وما مديفيريش. دابا رجعلو الديفيراج، عاود ما تيخسرش، كتخونو غير ديسكاليفيكاسيون، ولكن في شهر 1 حتى لشهر 6. المهم هاد الواحد هذا نخليو في هاد التروا، نخليو بين قوسين تنشوفو اخر النتائج بعد اخر البرونوستيك ديالنا. جاري في بورنيشيت لابول 2019 اوتوستار ولد الفانسن. هاد اللي شوفو ديال الفانسن تيكونوا مزيانين الخوت، تيكونوا مزيانين في لي تيران ديال البروفانس، تيكونوا مزيانين. جرى مع تقريبا اخر عود، كان جانا اخر عود، ولكن هادي راه فانسن. فانسن هي الا ما ديسكاليفاش العود راه تيكون مزيان. تقريبا هو الاخر، تقريبا ساتيام، 1 2 3 4 5 6 ساتيام تقريبا هو هذا على المرا 2. تنظن على المرا 1 2 3 4 5 6 7 كانت تبدلت لي لاكازاك، على ما اظن تبدلت لي لاكازاك. ساتيام لامي مشى على نمرة 5. فين هي النمرة 5؟ تقريبا كانت عندو الخضر على ما اظن، هو مشى بكسوة كحلة. اولا وقع الديسكاليفيكاسيون، بقى اللور، ولكن تيبقى غادي نخليو نحتفظو بيه حتى الاخر، نشوفو شنو غنحيدو الخوت باش ما نغلطوش بحال الغلط ديال اليوم. المهم الربعة الريبيش، الخيول ديال جون مارك روبو. هاد الربعة هذا احسن عود كاين في الكاتيجوري، احسن عود جون ماري روبو. تنظن احسن عود في الكاتيجوري، مي عندو ديسكاليفيكاسيون وجاري كورسة وحدة في 2021. رجع له الديفيراج تا هو، ولكن يقدر يديسكاليفا، عاود تيديسكاليفا بزاف، ما نقدرش نعولو عليه الخوت اللي عنده هاد الكاتا. الخوت تقريبا ما اما تيدخل اما كيديسكاليفا، ولكن كانت عنده لا رونطري وجرى في شهر 6 في مارسيليا وديسكاليفا. نشوفو واش كان في الرونداج او لا. كان في البروميير بوطو مشى في 63، مشى في كورس تي، دابا تحول كورس يعني كاتيجوري ضعيفة غادي فيها. المهم الخوت الكاط على ود دوزيام سورتي ما نقدرش نحطو انا في برونوستيك، ولكن راه احسن عاود كاين هنايا. المهم نمشيو لعند الخمسة، قيوس ديربي. الخمسة عاود ديال الريكلامي، واللي يشوفو دي ريكلامي ما كيجيوش. جاري في الليون، تنظن اوتوستار في الليون على نمرة 5. كان مشى مع هاد كيت ماي لوف ديسكاليفي، مشى على نمرة 5. مشى لي هاد بيلتيير، الديفيراج كان 4 بيي. تيبقى تا هو بين قوسين هاد العود هذا، ولكن في الاخير غادي على ود البروميير بوطو نمرة صغيرة نحتفظو بيه تا هو الخوت. قلنا فيها في الريكلامي 4 في البروفانس غوش، غنحتفظو بهاد الخمسة هذا. والسيس غنحطوه في لاباز، 6 كامين دالجي غنحطوه في لاباز هاد العود هذا.
عاود تيبان ليا تقريبا أحسن كرونو عندو في لاكروازي لاروش دار تروازيام. هذا بدون مناقشة، هاد السيس تقريبا هذا هو العود الفافوري اللي ممكن يجي. غنمشيو عند السات غابي دو غوي. عاود تا هو فيدو تا هو ان 15 ان 16 ان 17 التفيراج عندو رجل وحدة. العود هذا تا هو فيدو تا هو غادي نزيدوه في البرونوستيك. في الاخر غادي نختارو الخوت، غادي نختارو الخيول اللي ممكن نحطوها. هذا واخا داز الريكلامي مزيان مزيان. نمشيو عند العود اللي داخل في البلي رابيد الويت غالاكسي دور رابتون. كاين تنشوف لافاي الويت تا هو ريغيلي. ليو 2850 سيزيام مديفيري ما والو. تنظن الرقم 8 اللي صعيب عليه هو الحاشية ديال لوتوستار، تقدر تأثر عليه وإلا تغلب عليها غيكون هاد الويت هذا. المهم في الاخر غنحطو البرونوستيك الخوت قدامكم. غادي نمشيو عند الرقم 9 غاستون زوزي. هاد العود هذا تيجي بيه مولاه كالير كيدخلو كالير، مي هاد الموديل إيما كالير ما كتجيبش الخيول. والله أعلم، مشات بيه شحال من خطرة ولكن ما كتجيبوش. حنا غادي نمشيو عندها هي هاد الدريفر ديال إيما نمشيو واش مشات عليه ولا لا. تقريبا كدير المونطي بزاف، اخر كورسا مونطي ديالها مونطي. نقلبو على هاد العود هذا، العود اللي مشات عليه هي المهم السمية ديالو تنظن داريو. نعاودو نتأكدو من الاسم ديال العود. غاستون. المهم الخوت غايب شوية علينا باش منغلطوش. غاستون فور، جرات فور، هي جرات بيه فور. غاستون دو سوزي مشات عليه في التيران. شنو كان دارت بيه؟ سيزيام ما مديفيريا ما والو. تنظن رقم 9 غيمشي في الدوزيام بوطو. كانت في البروميير بوطو مشات عليه مادموزيل إيما كالير دارت بيه سيزيام بلاص. مشات في كورس اف، يعني ضعف من الكورسة، ضعف من ديال الغدا. لهذا غنإليمينيو الخوت رقم 9، غنإليمينيو رقم 9. غاستون دو سوزي. المهم الخوت ناخدو وقتنا باش منبقاوش نغلطو. اليوم الخوت الكانتي ديال العشية طريس تاع ميتالو غاستون دو سوزي مشات فيه بالفيشي مونطي ديسكاليفي، دونك إليميني هاد النف هذا. غادي نمشيو الخوت عند العشرة شفتو. المهم كاينين جوج ديال الخيول في الدوزيام بوطو لا غير الخوت. كاين رقم 12 والرقم 15 اوتسايدرات هادو، الرقم 12 والرقم 15، وغادي نزيدوهم 6 ديال الخيول في البروميير بوطو. حيت غالبا غتجي النوامر صغار غالبا، وقدر تجي تزرق معاهم شي نمرة صغيرة، تقدر تزرق معاهم شي نمرة كبيرة، يما داك الدوز يما داك الكنز. نشوفو حتى هاد العود هذا، العود الطريز ما عجبنيش الخوت كما كتشوفو. مديفيري 4 بي فلوريان بلوس ميكايل ماساجار غانسورمير ليون نون بلاسي فور 4. تنظن انه يمشي في البروميير، مشى في الرونداج، مشى هما وغالاكسي
دو غابتون، جالاكسي دو غابتون. مشاو في الرونداج، إلا كاينة ديستانس صغيرة يقدر يخسرو فيها، يقدر. 13 نعاودو نتأكد منو هاد 13 هذا. 13 ما عندو لا رونطي لا والو، يرجعلو الديفيراج، كانسر مير، عاود ما كيديسكاليفاش. نشوفو اشنو غنفضلو، نشوفو اشنو غادي نفضلو الخوت. كلشي قدام عينيكم، وحنا فقط اخوتي كنتعاونو على ود هاد اليهود هادو. نتوما ضروري كيجيبو شي كاتيجوري مخربقة، هما عارفين الخيول اللي غتدخل، عارفين الخيول الصحيحة من الخيول الراشية. هادوك الناس ميقد عليهم تا واحد. غالبان مونطافال، العود كان عاجبني، هاد العود دايلين. هذا ما نفرطش في هاد العود هذا، ما نفرطش فيه. مارسيليا 5 كانيو في 19,000 أورو، ما نفرطش في هاد العود هذا. نقدر نفرط في داك الطريز، ولكن هاد الكنز ما نفرطش فيه. نمشيو عند كروند ريستورون. لورينارد. المهم الخوت جاري في لاكوش، ديسكاليفي. دوزيام في الليو، ديسكاليفي. يعني القضية في 12 و 13 و 15. غادي نهز 12 و 15، وغادي نمشي عند الواحد. ضروري الواحد، نمشيو عند البروميير بوطو. الواحد و6 و5، الواحد و6 و5 و7 و8، الواحد و5 و6 و7 و8. نعاودو الخوت، الواحد و5 و6 و7 و8. وغادي نزيدو معاها 12 و 15، 7 ديال الخيول. وغنحطو الرقم 2 في لا سوربريز. 2 في لا سوربريز. ربما هاد 2 اللي طلع في الكوت يقدر يخرجو. حاليا غادي ب21، الكرون فافوري هو 6. غادي نشوفو الخوت تا الكود دابا حاليا. 12 غادي ب21، 13 غادي ب7، 14 غادي ب17، 15 غادي ب21. 16 منديفيريش. هاد الطريز هذا غيطلع غدا في الكود، غادي يطلع الخوت في الكود. ولا لقيتو لاباز زيدو داك الطريز. غالبا غتضرب من نوامر صغار، تقدر تخرجو بشي نمرة كبيرة. لي بلي رابيد 8 10. نشوفو هاد 10 بلي رابيد شنو داير فيها. دار فيها 8. النوامر اللي ضربو فيها الخوت 2050 5 2 7 3 6 لي بتي نيميرو. ولكن تكون جات فافورية على ما أظن، تكون جات فافورية. ولكن إلا طلعت شي نمرة كبيرة راه غادي تخلص من البيان. ولكن كانت غادا تروازو. نمشيو لعند الويت. لي بلي رابيد ديالهم جات 6 5 10 12 3 8. الديفيراج جاو تقريبا 2 الخيول اللي ما مديفيرينش. 4 كانت غادا 4 مول 70 مول 50 مول الروينة في الكوزينة وصافي.
المهم الخوت، قلنا الان والسانك والسيس والسات والويت والدوز والكنز والدو في لا سوربريز. دو في لا سوربريز. اتونسيون من هاد الطريز، اتونسيون الخوت في هاد الطريز هذا، حيت هما كنضربو بواحد النمرة، الخوت في الكانتية ديما كيبقى يضربو بياك بحال الطريز. هاد الأيام هادي ما كاينة هاد الطريز طريز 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 تتسالي راس الشهر، غادي يحيد الطريز. غدا الكرون فافوري في الصباح هو الطريز والكنز، قدروا لما جابوش الطريز يجيبوه في العشية. اتونسيون من هاد الطريز هذا. وهادشي اللي كاين الخوت، تسناو الكوارتي ديال الصباح الخوت، ومع السلامة. ونتمنى لكم التوفيق. ديما كنتمنى لكم الخوت التوفيق ومع السلامة.